خلال عام واحد من حكم جماعة الإخوان للبلاد سعت الجماعة إلى التفرد بنظام الحكم وخدمة مصالحها، وبعد نزول الملايين للمطالبة بإسقاط نظام الإخوان المسلمين عادت الجماعة إلى تاريخها المليء بالعنف والجرائم والتعرض إلى المواطنين العزل والسلميين وما شاهدناه من جرائم قتل. ومع ازدياد أعمال العنف من قبل جماعة الإخوان تحولت الأحياء التي كانت تحتفي بالجماعة إلى مناطق محظورة على الإخوان الاقتراب منها. في المهندسين عند جامع مصطفى محمود كانت محاولات الإخوان لبدء اعتصام جديد بعد فض اعتصام النهضة، لتبدأ أعمال عنف واشتباكات حول مسجد مصطفى محمود وشارع البطل أحمد عبد العزيز. أحمد علي مدير معرض ملابس في محيط مسجد مصطفى محمود ينقل حالة الذعر التي عاشها سكان المنطقة. 8:30 بالظبط دخلوا وراحوا ضاربين نار كتير قوي، وراحوا خالعين الكنب وخالعين الرصيفة وخالعين البندور بتاع الرصيف، وراحوا عاملين اللي هي الصدادات اللي بيعملوها ديت، وعملوا حركة ترويع هنا خلونا لدرجة ان في ناس هنا تعبت. بمجرد ما جت الشرطه من شارع البطل احمد عبد العزيز كانوا هم قاعدين يكسروا في الشوارع لدرجه ان احنا بندافع عن شغلنا، راح قال لك لا ما حدش يقف هنا، اللي يقف هنا هنضربه بالنار، وقعدوا يضربوا علينا احنا نار، فسيبنا شغلنا واضطرينا ان احنا نستخبى في العماير وفي الفيلا اللي حوالين منك ديت، وخربوا المهندسين خالص. وبعدين الناس مدربه وعارفه هي بتعمل ايه، فاللي هم مش طايلين دلوقتي ان هم يقعدوا على الكرسي، فخلاص القصه بالنسبه لهم هم يخربوا البلد عشان يقسموها، ان ما يبقاش ليهم مكان في وسط الاهالي. قبل ما يبقى ما لهمش مكان في وسط الشرطه في وسط الجيش، لا دلوقتي في وسط الاهالي ما بقاش ليهم مكان. الاهالي مش هتسمح لاي حد منهم ان هو يمر حتى مرور الكرام من هنا، حتى لو هو ماشي كده مسالم. اللي احنا شفناه منهم مش شوية. وفي منطقة رمسيس التي كانت مكان تجمع مسيرات الإخوان عند مسجد الفتح إلى محيط ربعة، وقعت الاشتباكات الأخيرة يوم الجمعة 16 أغسطس التي قام الإخوان فيها بترهيب الأهالي وإطلاق النار عشوائيا في المنطقة واقتحام قسم شرطة الأزبكية. أما الآن فالأهالي والجيش يقفا بالمرصاد في ميدان رمسيس لأي عناصر إخوانية. ماجد أحد البائعين في ميدان رمسيس شهد أعمال التخريب ويدين ما فعله الإخوان بمسجد الفتح. أول ما نزلت عند المأذنة بتاعت الجامع الفتح دي لقيت واحد فعلا واقف فوق، مش واحد ده كذا واحد كمان واقف فوق وبيضرب على الجيش والشرطه اللي واقفين تحت وعلى الاهالي. انا ما افتكرش ان هم يفكروا ان هم هو يخطر في بالهم اساسا ان هم يرجعوا رمسيس تاني، ان العلقه اللي خدوها بمعنى صح او معنى صح ان هم عارفين رمسيس وعارفين خباياها وعارف امتى يجري امتى ويضرب امتى، بيتهيألي دول اتمسكوا كلهم. انما كل اللي كانوا بيضربوا دول هم دول اخر ناس فدت، ان هم الناس اللي كانت بتضرب دي. الناس دي هم دول اللي استخبوا في الجامع، كان مستنيين فرصه حاجه من اتنين، يخرجوا يهربوا يا يخربوا يخربوا. يوم السبت فعلا هنا اهو لما لقيت بتوع السبتيه وبتوع بيراقبوا العيله وبتوع الفجاله وبتوع كلوب بيه وبتوع القللي كانوا واقفين لهم بره، كان اللي بيطلع يعني بيخرج من الجامع ده يعني صدقني هو في نفس الوقت كان بيصعب عليا ان هو كبني ادم، لما في نفس الوقت كان ما كانش بيصعب عليا برغم اللي عمله في البني ادمين الناس. بالتأكيد ليست المهندسين ورمسيس هي المناطق الوحيدة التي ترفض تواجد الإخوان بها، وقد يرى البعض أن الشارع المصري تحول من نظرة التعاطف مع الإخوان في عهد مبارك إلى نظرة عدائية شديدة الآن. عماد البطراوي، برنامج مصر الجديدة.